السلام عليكم. دونك بزاف ديال البنات والدراري كيبغيو يتسجلوا اللي عندهم ديبلوم باك بلس 2 في ليسانس بروفيسيونيل، ديبلوم ديال دي تي اس ديال ليكول سوبيريور دو تكنولوجي وديال البي تي اس. دونك كيبغيو يتسجلوا في ليسانس بروفيسيونيل وكيلقاو مشكل سورتو في لانسيرسيون ديال لي دوسي ديال الديبو ديال الدوسي. دونك اليوم غنوريكم لا ميثود كيفاش ديروا لانسكريبسيون من الأول حتى الاخر. دونك غادي تكتبوا هاد فاكولتي دي سيونس جوريديك ايكونوميك اي سوسيال ديال كازا عين سبع، هي اللي مازال فيها دابا لانسكريبسيون بور لانستون. باغ كونطخ ديال عين الشق ديجا تسدات. كديروا 2022 كتجيو اول لين كتبركوا عليه. دونك كتطلع لكم هادي في لورينتاسيون شباب بوغ لي بيرسون اللي كيسولوا على ليسانس بروفيسيونيل اللي حلوا واللي مازال غيتحلوا، يبقاو ديما يطلبوا في هذا السيت هذا وكتجيو كتهبطوا. دونك فوالا لي فيليير اللي كاينه لاكسيون كوميرسيال، ماناجمنت دي ريسورس هيومان، كاين هادو كاملين. عندكم الحق انكم ديروا 3 ديال لي شوا. ها هو دونك بوغ الدوسي كاين الباكالوريا، كاين لي رولفي دو نوت، كاين الدبلوم دو باك بلس 2، اون فوتو ديدونتيتي، وكاين لي رولفي من الاس 1 حتى الاس 4. بوغ لي بيرسون ديال دي تي اس وديال بي تي اس كيكون عندهم غير الرولفي ديال بروميير اني و دوزيام اني. دونك ماشي مشكل، غادي ديروا رولفي ديال بروميير اني في بلاصه اس 1 و اس 2 و لي رولفي ديال دوزيام اني في بلاصه اس 3 و اس 4. من بعد ديروا كوبي د لا سيان دو كون ريكتو فيرسو، غادي نوريكم ابري كيفاش تقدروا ديروا ليها. وهاد الديكلاراسيون هادي كتخرجوها من هنايا وكتخرجوها عند شي مكتبه وكديوها المقاطعات ليغاليزيوها. يعني لو لين كنبركو من هنايا فوالا ديجا انا عندي هنا كيتخرج لنا هاد لاباج هادي فيها كاع ديجا دوك لي زانفو اللي قلت. وهما قال لك هنا دونك تقدر ديبوزي الدوسي على شكل ايماج. دونك النصيحه اللي نقدر نقول لكم يعني الدوسي ديالكم صوروهم غير بالتليفون، سينو غتمشيو عند شي مكتبه وقولوا لهم يسكانيو لكم الدوسي ديالكم، ولكن ما يحولوش لكم فورما بي دي اف، يخليو يصيفطوا لكم سو فورم فوتو ايماج. دونك فوالا كنجيو هنا عاطيلكم بلي تقدروا تبوستيلو غير 3 ديال لي فورماسيون. دونك ملي كنديروا كومونسي لا بري انسكريبسيون لا بري كونديداتور، سي ان او هو كود مسار غادي تلقاوه في الباك. كنديروا لو نون ديالنا، النسب، السميه، نيميرو دو كارت ناسيونال ديدونتيتي، رقم د لا كارت ناسيونال، جيميل يكون صحيح سواء ابار من خلاله غادي يهضروا معكم. دونك لا فورم ديال النمره خاصها تكتب عليها بالطريقه هذه كيف ما كتشوفوا هنايا. المويان جينيرال ديال الباك، هنا كتبت الباك اش من باك خديتو، واش اكسبيريمونطال، واش سيونس لا في، فيزيك، مات ايتترا. ابري كتجيو هنا ديبلوم ديالكم، واش دي تي اس، واش دي تي اس، واش دوغ، واش ديبلوم يونيفرسيتير دو تكنولوجي. هذا معاود هنايا سي با علاش. من بعد كتختاروا لا مويان اللي خديتو بها الباك. دونك من 10 حتى 11 باسابل، من 12 ل 13 اسي بيان، دونك 14 بيان، من 16 الفوق تري بيان. لاني دانسكريبسيون امتى تقيتو؟ باغ اكزومبل خديتي الباك 2018 غادي دير ليهم ودخلتي داك العام ليستا غادي دير ليهم بديت 2018. دونك بوغ لونيفرسيتي اللي قريتي فيها كاين هنايا اوف بي بي تي، الا كانت اوتر دير اوتر، الا كانت من بارمي هاد لي يونيفرسيتي هذا سيليكسيوني لونيفرسيتي اللي قريتي فيها. ابري هادو غير لي زانفورماسيون تعمرهم. دونك هنا غتختار لي فيليير، عندك الحق انك دير فيليير وحده فيهم 3، مي باش دير لا شانس تكون عندك لا شانس اكثر موديفي دير لي شوا ديالك 3 على حساب داكشي اللي باغي. دونك بوغ هادو اللي كيلقاو فيهم بزاف الناس لي ديفيكولتي، انا كنصحكم انكم تصوروهم بالتليفون، ولكن تعرفوا كيفاش تصوروهم يكونوا باينين مزيان. دونك هاد الدبلوم د الباك تصوروا غير الباك، غير فاس، غير ريكتو، غير الباك ديالكم، مي يكون باين مزيان وانسيريو. لا ميم شوز بوغ كاع لي دوكيومون اللي كاينين هنايا. بوغ لا كوبي دو فوتر كارت ديدونتيتي، يعني غتصوروا لا كارت ريكتو وعاد تصوروا فيرسو وغديروهم في الوورد في وورد، و ابري غادي تحولوها الفوتو من الوورد، تحولوها الفوتو وتقدروا تانسيريوها صافي. وكديروا سوميتر لو دوسي و ابري كتيليشارجيو لو روسو ديالكم. انا غنخلي لكم لي ليان كاملين في صندوق الوصف.